كن في النعمة منفقا وفي فقدها شاكرا وفي الحقوق أمينا وفي الوجه طلقا وللفقراء كنزا وللأغنياء ناصحا وللمنادي مجيبا وفي الوعد وفيا وفي الأمور منصفا وفي الجمع صامتا وفي القضاء عادلا وللإنسان خاضعا وفي الظلمة سراجا وللهموم فرحا وللظمآن بحرا وللمكروب ملجأ وللمظلوم ناصرا وعضدا وظهرا وفي الأعمال متقيا وللغريب وطنا وللمريض شفاء وللمستجير حسنا وللضرير بصرا ولمن ضل صراطا ولوجه الصدق جمالا ولهيكل الأمانة طرازا ولبيت الأخلاق عرشا ولجسد العالم روحا ولجنود العد راية ولأفق الخير نورا وللأرض الطيبة رذاذا ولبحر العلم فلكا وللسماء الكرم نجما ولرأس الحكمة إكليلا وللجبين الدهر بياضا وللشجر الخشوع ثمرا.